انا ما كنحملش انني نتخاصم، ما كنحملش انني تكون علاقتي مع شي انسان ماشي هي هذيك اولا انسانه. كبغي تكون كلشي واضح. الا كان داك الانسان دار شي faute وما قالش لي سمح ليا او سمحي ليا، داك الانسان ما مسامحاش، حيت ما جاش طلب مني السماحة اولا كان من داير la faute وطلب مني السماحة. donc الانسان ملي كيطلب منك السماحة راه فيه الخير، او الانسان اللي كيطلب منك السماحة وكتعترف بالذنب او كتعترف بالخطا ديالها، donc راه انسان في المستوى كيأنبو الضمير ديالو. ما يمكنش تعايش مع شي واحد انني ما كنعرفش شي كلمة سميتها سمحي لي، حيت كاين بزاف د الناس ما كيعرفوش يقولوا سمحي لي. يعني من هي كلمة بسيطة خاصها تكون في الوقت ديالها. دوز المدة ونتعذبوا ونبكي وندوزو بزاف د الامور، عاد ديك الساعة قال كلمة سمحي لي. كلمة سمحي لي ماشي كلمة سهلة تنسى اننا نقولوها. كانت معكم زكية بساهوت، كنتمنى هذا الفيديو انها تنال الاعجاب ديالكم وما تكون خفيفة على قلبكم. تلاقاو فيديو جديد ان شاء الله بحول الله.